حسن، جمهورنا كبير، يعني دعم اللاعبين بشكل كبير. الف الحمد لله والشكر. اهم شيء فرحناهم. تدري احنا يعني قبل يومين يعني صارت حمله كلش قويه، كانوا اكو حكي ما يقبط الملعب، اللعبة يعني مو مهمة. جمهورنا كان بالموعد. جمهورنا يعني جمهورنا بس ترخي، يعني هو جمهور العراق بس ترخي. والف الحمد لله والشكر. يعني شفنا قبل 3 ساعات، يمكن ساعتين، يعني تدري احنا قاعدين بالمدينه الرياضية مال الفندق، يعني ما شفنا الجمهور، شفنا الجمهور شلون قبل 3 ساعات 4 يعني فتحوا لهم شو اسمه، يعني تفاجئنا بالجمهور. اهم شيء فرحناهم، خطيه ما طلعوا يعني مكسورين. ويا رب ان شاء الله نفرحهم. احنا بعد هاي هسه مهمة خلصناها مال الامارات، عندنا مهمة الاصعب، يعني مباراة واحده، ان شاء الله يا رب نفوز ونخلي الشعب العراقي يفرح. زين، انا ارجع لك على هذا الموضوع، لكن خل اسالك عن ارنولد مدرب المنتخب. اليوم شفناه بشكل مختلف، يعني بعد المباراة احتفال قريب على اللاعبين ارنولد. والله يعني مو مثلا لين انا موجود بالمنتخب، اسال اي لاعب، يعني هو راح ويا ارنولد، يعني مدرب يعني روحيا نفسيا، مدرب قريب على اللاعبين، قريب على الاحتياط. تدري المدرب الناجح يصير قريب على الاحتياط، مو قريب على الاساسيين. يعني مدرب اتمنى له التوفيق. يعني هو بالنسبة لنا مو مدرب، اب. وشفت البارحة الاحتفاليات وياه وهاي، يعني كان اب والله، اي والله كان اب لنا. يعني احنا وبعد اكو شغله مهمه، يعني جاي تصير هاي مال قبل اللعبة مال المغترب والمحلي والمغترب والمحلي. والله شو وقت نخلص من هاي؟ لين تعبنا كلش احنا كلاعبين. والله احنا اخوان، يعني عراقيين احنا اخوان، كافي. خل نفرح، خل نعوف هاي السوالف مال تسقيط، مال هذا محلي، هذا عراقي، هذا مغترب. والله ما موجود المنتخب. البارحة شفت يعني شفت دوسكي يشبك بقوقي، قوقي يشبك بأمير، يعني مصطفى يشبك بحسين. والله ما عندنا هاي الشغله، لان احنا يعني العراقيين يعني ما عندنا بس كره القدم. نشوف هاي يعني من يمك وبيك يسقط بيك المحلي والمغترب المحلي، كافي. خلينا شفت البارحة الفرحه، البارحة يعني العراق كله يبكي، يعني ماكو همين اقول لك مغترب ما بكى المحلي. كافي، خلينا نفرح، عوفوا بعد هاي مال التسقيط وهاي. اوجه رسالة همين الكابتن عدنان درجال، هذا لب، يعني اوجه له التحيه، ارفع له القبعة على الاتحاد العراقي، يعني وفر يعني شر اللي وفر لنا احنا الكادر، الاداره، اللاعبين، الكادر الطبي، اوجه لهم كل التحية. وكابتن عدنان يعني كان قبل اللعبة بالمحاضره، يعني دمعته يعني كلش اذتنا. اي والله الدمعة مال كابتن عدنان، يعني تدري كابتن عدنان دمعته مو ما تنزل بسهولة. الف الحمد لله والشكر، فرحنا ونرفع له قبعه ابو حيدر. زين، بهذه الروح اللي تحدثت عنها، الروح ما بين اللاعبين، الجمهور الكبير، قادر منتخبنا على العبور بقص خطوة واحدة حسن؟ تدري يعني منتخبنا باللعبات الصعبة يبين اللاعب العراقي، وان شاء الله يا رب قادرين. يعني احنا الاهم يمشي الصعب وعبرنا من يمه، ان شاء الله يا رب ذاك سهل. زين، بس احكي لي عن تفاصيل ضربه الجزاء ما قبلها، شنو احساسك وشعورك؟ يعني مسطرة الاحتياط كانت بها مشاعر مختلفة حسن. يعني تدري الدقيقة يمكن أخير دقيقة، وقت إضافي، يعني الجزاء صعب، يعني تدري العراقيين متانين هاي الفرحة، يعني وكنا بالمصطبة، وتدري يعني احنا كنا اللاعبين كنا نريد أمير العماري، لأن أمير كان لا مو بس شجاع، هو يعني أحسن واحد ينفذ جزاء، يعني قبل يوم من التمرين ينفذ جزاء، احنا اللاعبين كلهم ينفذوا الجزاء، بس أمير يعني كان هو اللي ياخذ الكرة، يعني عنده رغبة ياخذ الكرة ويقول. الحمد لله والشكر، قول وفرح هذا الجمهور.